المرأة اللي تبغي اللي ربي نعم عليها، ولا الزوج اللي نعم عليه بزوجة صالحة وبارعة في الجمال وكافية، وكل الشروط المطلوبة متوفرة لدى الطرفين ولدى العائلتين، طرفين الزوج والزوجة والعائلتين، فأرجو أن يحصنوا أنفسهم يوم الأفراح حتى لا تنقلب عليهم أطراح، لأن كثير من فرح انقلب إلى طرح. فتلك الأفراح التي يتباهى فيها الناس بإظهار محاسنهم والتفنن في إظهار المحاسن تكون مجلبة لهذه العيون، وتكون يعني service après-vente، يعني service après العين. العين كي تخدم خدمتها، العين عندها la durée de vie illimitée. العين ما عندهاش نقولوا يومين او اسبوع كما في l'excès تكمل وتعاود تريشارجي. العين الا حكمت خلاص، السيد راه داير، المراة ولا الراجل راه دايرتك في ال mémoire تاعها، راك في الفكر تاعها، تروح للزحل للقمر، خلاص راك في ال champ de tir، راك في ال champ de tir، بغيت ولا كرهت. والواقع هو الذي يعطينا هذه الدروس، واستنتجنا هذه الاشياء من الواقع. اذا العين هي اخطر حاله للحمل، خاصة المراة التي تكون في بداية الحمل الاول بعد العرس. مانيش نقول كذبوا ومانيش نقول قولوا الصح، فهموني، يعني احتياطا، كما تسمى المعارض مندوحة عن الكذب. ما تكذبوش، ما تقولوا الصح، ما تقولوش رانا حامل، هذا ما كان.